من بين كذلك الاجراءات اللي تضمنها هذه المقترحات، ركزوا لي مزيان، هو تبسيط اجراءات الطلاق بين الزوجين، اوكي، واصلاح، والكارثه هي هذه، اصلاح شامل للمقتضيات القانونية لمسالة الميراث. اي قالك غادي يصلحوا حتى الميراث. والثالث هو تخويل صاحب المال ولا صاحب الملك ولا صاحب السلطة اللي عنده الاصول اختيار النظام المطبق، اما الميراث ولا الوصيه، مع توسيع نطاق الوصية ليشمل الاحفاد، لحقاش ما كاينش، ورفع القيود المفروضة عليها، وازالة اختلاف الدين كمانع من موانع الميراث. هادو هما المقتضيات اللي جات في هذا التعديل المدونة اللي اقترحوه بزاف ديال الشرائح ديال المجتمع المغربي من منظمات وجمعيات وناس اللي في.